تطبيق حلو كتير، يوم بالمحرر بيشتغل معكم حلو كتير. هذا التطبيق فيك توثق هويتك عن طريق هذا التطبيق، تبعية المجلس المحلي، وعلى ما اعتقد تبعية الانقاذ. انا وثقتها طبعا عن طريق تبعية المجلس المحلي. هذا التطبيق مجرد انك توثق هويتك بيعطيك 100 دولار. طبعا رح تلاقي 100 دولار كتير وما بيعطوني، انا رح اقول لك شوي شوي علي. هاي ال 100 دولار ما فيك انك تستخدمها انت بشكل مباشر، هي ال 100 دولار رح تكون بحسابك، رح تتداول فيها خلال 5 ايام، طبعا عن طريق مستشار موجود بالبرنامج. هال 5 ايام ايش فيك تحصل ارباح بهال 100 دولار عن طريق مستشار؟ رح تاخذ الاموال وتسحبهم لحسابك، فيك تسحبهم مجرد تخلص 5 ايام، وهن رح يسحبوا ال 100 دولار تبعيتهم. يعني انت بكون اشتغلت ب 100 دولار خلال 5 ايام حساب المنصة هي نفسها. والحلو فيه انه قلت لك تساق على هوية مجلس المحلي تبعيت اعزاز او هوية الانقاذ، بس انا ما جربت هوية الانقاذ، انا جربت هوية المجلس المحلي تبعيت اعزاز، وممكن نشتغل عليها. فبتمنى من الشباب، تطبيق حلو ولا تضيعوا الفرصة، اشتركوا. رح فرجيكم كيف وصلني ال 100 دولار. طبعا رح كثير ناس تعاني موضوع انه ما رح توصلوا ال 100 دولار. هي توثيقي، تمام، هي التوثيق اللي هي الاصول، هي 100 دولار، وانا هلا عملت اول عملية تداول رح اشتغل اكمل فيه. فرح كثير من الناس رح اول ما يسجلوا ما راح يعطوك ال 100 دولار. في طريقه رح لتحصل على ال 100 دولار، رح انشرها بفيديو تاني، او بتحبوا كمان عشان ما اطول الفيديو كثير، بس رح انشرها بفيديو تاني افضل. اذا شفت تفاعل رح انشر طريقه سحب المصاري، كيف رح تتواصل وتاخذ ال 100 دولار تبعيتك منهم. تحياتي لكم، دمتم في رعاية الله. اهم شيء الصلاة على النبي والاشتراك بالقناة.